عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم خفايا التاريخ الدرامية. آه والمقدمة العادية التي نقولها أنه في التسعينات من القرن الماضي انتهيت من إعداد مشروع تحويل التراث إلى دراما، يعني أجمع المادة التاريخية المناسبة للدراما ثم أحولها إلى قصة، ثم أجعل القصة سيناريو، وبعدين يعني بسبب أنه لم أستطع تحقيق هذا الحلم ونحد اشتري سيناريوهات مني. فنشرت كثيرا من هذه القصص يعني في مجلات حواء وسطور والأهالي والأحرار والأخبار والعالم اليوم، ومضى قطار العمر الآن ولم يتحقق، فقلت بقى نخصص لها هذا البرنامج. الهدف هو التوعية بأن ما يحدث في عصور الخلفاء والسلاطين هو التطبيق العملي للشريعة السنية. هي شريعة ظالمة، يعني يطبقها أكابر المجرمين من الخلفاء والسلاطين ويعاونهم القضاة ويقاسي منها المستضعفون في الأرض. فالجماعة اللي هم بينظروا للسلف ويقول لك تطبيق الشريعة اتفضل، أو ده اللي احنا بنقوله، ونحن لم نأتي بهذا من روايات نجيب محفوظ أو إحسان عبد القدوس، احنا بنأتي بها من كتب التاريخ الموجودة. وروحوا شوفوا احنا بنجيب الكلام ده منين. اهلا بكم في هذه الحلقات، وحلقة اليوم بقى عن الأميرة العباسية التي تزوجت من خادمها. بص خلي بالك، أغلب الخلفاء العباسيين كانت أمهاتهم من الجواري، وأشهر من كان منهم من أم عربية اللي هو محمد الأمين، اللي هو أم زبيدة بنت عم هارون الرشيد. بسبب ندرة زواج الخلفاء العباسيين من الحرائر، كانت الزوجة الحرة تحمل لقب حرة تمييزا لها وشرفا عن باقي محظيات الخليفة من الجواري. كان منهن الحرة بنت بدر مولى الخليفة المعتضد. احنا عشنا مع الخليفة المعتضد في الحلقة السابقة. كان له واحد قائد اسمه بدر. تلك المرأة التي غلب عليها لقب الحرة حين تزوجها الخليفة المقتدر ابن الخليفة المعتضد. وخلي بالكم احنا برضو عشنا مع الخليفة المقتدر اللي أمه الست شغب. تناسى المؤرخون اسم الحرة ديت اللي هي مرات المقتدر، ولم يذكروا سوى أنها الحرة زوجة الخليفة المقتدر وابنة بدر القائد العباسي الذي كان من موالي الخليفة المعتضد. أبوها بدر الحمامي المشهور بلقب بدر الكبير، وكان من كبار القواد الأتراك في خلافة المعتضد العباسي، وقد حاز ثقة سيده الخليفة المعتضد حين كان يعني مع ابن طولون، وابن طولون خرج واستقل بمصر، فبدر ده سابه ورجع للخليفة منكرا لما قام به ابن طولون، فالخليفة المعتضد قربه إليه، وبعدين في النهاية عملوا والي على فارس، وأقام في عمله واليا للخليفة على فارس إلى أن مات في فارس. ذكر صاحب تاريخ بغداد أن بدر الكبير ده كان مشهورا بالصلاح، وكان يقول الشعر إلى آخره إلى آخره، وتوفى 311 هجرية. فكافأه الخليفة بأن أسند الولاية بعده لابن محمد في فارس، وألحق ابنته اللي هي بطلة القصة بتاعتنا دي بالبلاط العباسي. يعني نشأت بنت بدر المعتضد دي نسبة، اسم بدر المعتضد دي نسبة للخليفة المعتضد في بيت إمارة ورفاهية مع أبيها ثم مع أميرات الخلافة. فلما انتقلت الخلافة فيما بعد المقتدر ابن المعتضد راح متجوز، فكانت الزوجة الحرة الوحيدة لديه. الأخ الخليفة المقتدر كان مشهورا زي العادة يعني بحب الشهوات من النساء والشراب، إلى جانب شهوته الكبيرة في الإسراف.
وأنجب 12 ولد ذكر، تولى منهم الخلافة 3: الراضي والمتقي والمطيع. المهم مش مهم عندنا بقى زوجاته مين، أهم شيء احنا بنركز على الست الحرة اللي هي مراته، اللي هي بطلة القصة بتاعتنا. لم تنجب للخليفة المقتدر لا ولد ولا بنت. مع ذلك يعني كان بارا بها، اعتاد أن يعطيها الأموال والتحف كنوع من الاعتذار عن انشغاله عنها بالجواري الكثيرات اللاتي يملأن قصره. تحملت بنت بدر الحياة مع زوجها المفتون بالجواري، ورضيت أن تظل حبيسة في قصره إلى يعني لغاية لما ثار القائد العباسي مؤنس الخادم على الخليفة المقتدر وقتله سنة 320 هجرية بعد ربع قرن من الخلافة. ومن طبعا مقتل الخليفة المقتدر تسلط أعداؤه على أتباعه وجواريه ومحظياته، وماتت أمه شغب تحت التعذيب، وصودرت كل الأموال، لكن لم يقتربوا من الحر بنت بدر. ليه؟ لأن أبوها بدر المعتضي يعني سدهم، ولأنها لم تشارك في السياسة، ولأن جند الخلافة من الأتراك الذين كانوا لا يزالون يحتفظون لأبيها بدر بكل الشكر والعرفان. لذا هي الوحيدة التي خرجت كما يقول المؤرخون، خرجت من قصور الخلافة ومعها أموالها والذهب بتاعها والذخائر بتاعها، لم يضع منه شيء. وورثت طبعا بالإضافة لكده الأموال اللي هي ورثتها عن أبوها من ضياع وأموال. وبعدين أهم شيء إن هي تحررت من الأسر اللي كانت عايشة فيه أيام جوزها المقتدر. انتقلت إلى قصر منيف في بغداد ملأته بالخدم والجواري والقهرمانات الوصيفات، وتطلعت إلى أن تعيش حياتها أو ما بقي من حياتها يعني سعيدة. تقدم لها كثيرون من رجالات الدولة والقادة يطلبونها للزواج ورفضت. ليه؟ لأن عارفة هم طماعين في أموالها، وعارفة برضه ان هم كل واحد منهم عنده جواري كذا وجواري كذا، وهي مش عايزة تكرر نفس المصيبة اللي عاشتها أيام المقتدر. هي عايزة تعمل زي الخليفة، عايزة بقى تختار واحد راجل يتجوزها بمزاجها هي يعني. فعايزة زوج لا يعرفه غيرها، تختاره هي بقلبها وعقلها. فلقيت مين؟ لقيت الشاب محمد ابن جعفر. الأخ محمد بن جعفر ده يعني اتقال عنه إيه في التاريخ؟ قالوا أنه بدأ حياته طالبا للعلم، ومن تلامذة ابن جرير الطبري المؤرخ والبغوي وابن داود إلى آخره. وبسبب فقره وطموحه آثر أن يعمل خادما عند الحرة اللي أرملة المقتدر، بهدف أن ينال الحظوة عندها فيرتفع شأنه لديها، فتوليه النظارة تبقى نظرة على أموالها وأملاكها وضياعها. لذلك عمل بذكاء على أن يصعد إلى السلم خطوة خطوة. أول ما اشتغل يشيل خضار ويوديه المطبخ، ويخدم الخدام اللي بيخدم في المطبخ، وكانت هي خدامة قهرمات المطبخ يلبي لها طلباتها. فاكتسب ثناء الخدم والخادمات، واكتسب إعجابهم بذكائه وحركاته الدؤوب. وبعدين وصل خبره للست بقى الكبيرة الأميرة، فراحت عاملاه وكيل المطبخ، وصار يأخذ منها الأموال ويصرف ويحاسب مدير القصر، وأمين جدا. فازدادت ثقتها به فجعلته وكيلا في كل شؤون البيت. بعد ما جعلته وكيلها في كل شؤون البيت، صار وكيلا عنها في إدارة كل ضياعها وعقاراتها وأموالها. وبعد أن كانت تكلمه من وراء حجاب الست كده، أصبحت تتحدث معه مشافهة. وبعدين بقى لم تعد تستطيع أن تكتم حبها له ورغبتها فيه، وأدرك هو أنها تريد أن تتزوجه، وترك لها أن تطلب ذلك بنفسها. ففي النهاية يعني صارحته برغبتها في أن تتزوجه، فشرح لها بقى الصعوبات التي تنتظرها من ذلك الزواج غير المتكافئ.
فهو أجير عندها ولا يزال فقيرا، بل إن أمانته في رعاية أموالها لم تجعل منه غنيا ثريا كما يتوقع الناس من أمثال من يتولون وظائفه. لم تفطن بقى إلى أطماعه المستترة بين سطور كلامه، وغلبت عليها رغبتها في الحصول عليه مهما كلفها الثمن، فنفذت كل مطالبه، أو بما أقنعها به أنه الخطة المثالية في كسر الحواجز الطبقية بينهم. أعطته الأموال والعقارات باسمه، وترك العمل عندها، وعاد إلى طلب العلم كما كان من قبل، وتوصل بالأموال والهداوة والرشاوى لأن يعينه القاضي في بغداد شاهدا. كان آلية الحكم ياما أن يكون القاضي يكون في واحد شاهد له وكاتب إلى آخره، يعني شاهد عدل تطلب السلطات الرسمية شهادته في المحيط الذي يعيش فيه. كان هو بيقوم بدور ختم النسر يعني. فأصبح مشهور بقى بالاستقامة والعلم والأموال، وعندها بقى تقدم للزواج منها. وكانت هي طبعا قدمت الرشاوى للقضاة حتى أقروا أنه كفء لها، واعترض طبعا أهلها وأولياؤها، فادتهم الأموال لغاية لما رضيوا ويعترفوا بأنه كفء لها، وتم الزواج. وعاشت الأميرة السابقة زوجة سعيدة مع من أحبه قلبها، واختارته بعقدها شابا وسيما ذكيا مثقفا عالما، وظلت تعيش في سعادتها إلى أن ماتت في 50 من عمرها بعد حوالي 10 سنوات من زواجها بحبيبها. بعد وفاة الحرة بقى، محمد بن جعفر ده ولد يعني فظيع. بعد أن استكمل بقى، بعد وفاة الحرة استكمل خطته، فهو كانت جعلته وصيا على أموالها الأخرى بعد أن ورث نصف أموالها بحكم الشرع. فعن طريق صلته بالقاضي أبي السائب أقر له القاضي بالسيطرة على باقي التركة على أنها أوقاف طبقا لما أوصت به زوجته قبل وفاتها، وبذلك حرم أقاربها من تركتها أو ما بقي من تركتها. واصبح محمد بن جعفر في ريعان شبابه يتحكم في سيولة مالية قدرها 300 ألف دينار يا مؤمن، عدا العقارات والضياع والجواهر. وبس هو حمل لقب اسمه زوج الحرة، ده اللقب اللي خده. يقول عنه الخطيب البغدادي في تاريخ بغداد، وهو إلى الآن لا يعرف إلا بزوج الحرة، وإنما سميت الحرة لأجل تزويج المقتدر بها، وكذا عادة الخلفاء لغلبة المماليك عليه بالأجوار إلى آخره. محمد بن جعفر بقى ابتدى برضه يعني يشتغل بقى بطلب العلم كده، نوع من أنواع الترفيه يعني، لغاية لما مات في ليلة الجمعة 4 صفر سنة 372 هجري. هذا تاريخ ما بين السطور. يعني الخلفية بتاعته بنعرف بقى الخلفاء كانوا عايشين ازاي إلى آخره، ونعطي توعية بقى بأن العصور الذهبية التي يحلم بها السلفيون كانت ظلما في ظلم. أحبتي، يعني نحن نعاني من التعتيم، ونرجو أن تتعاونوا معنا في أن تنشروا هذا في الآفاق عبر شير ولايك. وعليكم السلام. عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في